السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيات؟ كل عام وانتم بالف خير بمناسبة عيد الاضحى. وهذا الفيديو جاء بالضبط يوم عرفه. الله يتقبل منا ومنكم ويجعل هذا النهار سبب في الخير والرحمة والمغفرة علينا وعليكم ان شاء الله. Alors اليوم جبت لكم ماركة يابانية مشهورة بزاف في العالم كامل، واللي كيعجبني فيها هي البساطة ديالها والفعاليه. الا كنتي كتعاني من جفاف البشره، تجاعيد والهالات السوداء، هاد la gamme تصلح ليك. La marque هي Hada Labo Tokyo، والمعنى ديالتها هي laboratoire ديال البشره. ماشي بحال les marques اللي كنعرفو، ما فيهاش العطور والبارابين، وكتركز على حاجة وحده وهي الترطيب. المكون الاساسي اللي مشهور بها هو l'acide hyaluronique. نتوما كاع كنظن كتعرفوا ان المكون الرئيسي لترطيب البشره. واللي زوين فيها البنات ان كاينين فيه ثلاثة ديال الانواع ديال الحامض الهيلورونيك باش كيوصل لجميع طبقات الجلد. حنا عارفين ان واخا تلقاو البنات acide hyaluronique في شي كريم وهذا، خصكم تعرفوا واش هذيك la molécule واش صغيره، واش ال moyenne، واش الكبيره، واش كتبقى غير في السطح ديال البشره، واش كتدخل. في هاد la marque هادي عندنا les molécules بثلاثه، يعني كتدخل حتى الاعماق ديال البشرة ديالنا. تو البنات اللي عندها la peau ناشفة كتحسوا بحال درتو واحد، خويت واحد اطرو ديال الماء على وجهكم ولا هذا، كتحسوا بها يعني hydratée مزيان مزيان، كتغذي البشرة مزيان البنات. Alors البنات عندهم كريم ديال عندهم كريم ديال النهار، كريم ديال الليل، اللي كيرطبوا وكي كيساعدوا في التجاعيد، وكاين عندهم لوسيون مضاد للشيخوخه، يعني كيرجع الحيوية للوجه، وعندهم حتى جل العينين بحال هذا مزيان للهالات السوداء واللي عندها التعب وتعب هكا اللي كيكون بين. Mais البنات شوفوا، انا نقول لكم يعني من الاخر، اللي عندها هالات سوداء وراثية ما عندك ما ديري، ما كاينش الحل البنات، هذوك وراثيين. يعني ممكن انك واحد شوية هكا انك تشربي الماء وديري كريمة مرطبه تحت سميتو تحت le cercle ديال العين، كيعاون واحد شويه. ولكن باش نقول لك راه غيحيد، ما يحيدش. غيحيد البنات اللي كيسهروا، كيستعملوا التليفون بزاف، يعني ما عندهمش هما وراثيين، ولكن كيوليو عندهم هكا ب le stress وبالسهير وهذا. هذاك السي كي يعني ديروا هاد الكريمات وهادو كيعاونوا كيحيدوا. هما اللي عندهم وراثيين البنات حطوا حجره فوق قلبكم كما كيقولوا. انا البنات من النوع اللي عندي هالات سميتو هالات وراثيين، ولكن الحمد لله كيتغيروا، surtout في الصيف كنوليو نشربوا السوائل بزاف والماء بزاف، كيكون فرق، تيكون فرق الحمد لله، يعني ما نستسلموش. هاد la gamme البنات راه مناسبة للبنات اللي عندهم بشره حساسه، حيت راه كما قلت لكم في الاول خالية من البارابين و سميتو البارفان والزيوت المعدنيه. صراحة زوينة هاد la gamme اللي بغات تهلا في البشرة ديالتها ولا اللي عندها البشرة حساسة واللي يعني كتحاول انها ما ديرش produit ات chimiques بزاف للبشره ديالتها. هاد la gamme زوينة البنات، هاد la gamme غزاله. Alors منين تقدروا تجيبوا هاد la gamme هادو البنات؟ من امازون كاينه البنات. بحال دابا انا هاد الفيديو هذا درتو لكم من DM، كاينه موجودة في DM، les sites online، les pharmacies online. بالنسبة لخارج اوروبا البنات راه كاينين في انستغرام، كاينين البنات اللي كيجيبوا هاد ال produit ات هادو. صراحة زوينة هاد la gamme والله. البنات اللي بغات تهلا في البشرة ديالتها ويعني وكتخاف من هكا من تخلط les produits، هاد la gamme هادي راه امنه البنات، والاثمنه ديالها راه مناسبين، يعني بالنسبة للجودة ديالتهم راه اثمنه مناسبين. في. فلهذا البنات، الا كنتو كتقلبوا على روتين بسيط بلا كثرة ديال البرودويات، فهاد la marque ديال هذا Labo Tokyo، Hada Labo Tokyo، سمحوا لي، راه فعاله، simple وخالية كما قلت لكم من les parabènes، ونتمنى تجربوها. واللي مجربه شي produit البنات كتب لي في الكومنتيرات اشنو اللي مجربه، واش عجبك المنتوج، مجربين شي produit اخر بغيتوني نهضر لكم عليه، او عندكم تساؤلات على شي produit اخر ولا شي marque اخرى بغيتوني نهضر لكم عليها. مرحبا البنات، ما تنساونيش من التعاليق، وما تنساوش اللي ما مشتركاش في القناة تشترك ليا في القناه، الله يجازيكم بخير، باش يوصلكم كل جديد مني. وما تنساونيش في قليبات، قليبات البنات، قليبات، ما داو ما جابوا، حطوا الصبيع ديالكم، خليو ليا قليب. وصلنا لنهاية الفيديو كالعادة البنات، نتمنى نكون فدتكم ولو بالقليل. ومرة أخرى مبروك عليكم عيد الأضحى عليكم كاملين، الله يدخلوا علينا وعليكم بالصحة والراحة والتحقيق الأماني. وما تنساونيش ديروا ال partage البنات الاحباب ديالكم باش كاملين تستافدوا وتعملوا الفائدة ان شاء الله. مع السلامه، الى فيديو مقبل ان شاء الله.